مين فيكو تتجوز اخويا وتاخد 10,000 دولار؟ انا اتجوز ده؟ هو انت مش شايف شكلك ولا ايه يا ابني؟ انا يوم ما افكر اتجوز حد يكون شعره ناعم وحلو ورياضي وحد كده شكله احلى من احمد عز، مش انت شبه اسر ياسين. بتتي كوكا. معلش. طب وانتي؟ اسكت يا شهد شويه. بقول لك ايه، هو ليه كده؟ يعني هو ماله في ايه؟ ده اسلام اخويا، من زمان كان بيحب واحده وسابته، ومن ساعتها زي ما انت شايفه كده، وانا جاي لي شغل بره ولازم اسافر، فعشان كده عايز حد يبقى معاه وياخد باله منه. يا حرام. على فكره يا شهد، الجواز والارتباط يعني مش لازم يبقى بالشكل. يعني ممكن انتي موافقه؟ هتاخدي وقت كتير في الامل بتاع شعره. هو اصلا ليه انت عارض فلوس على يعني ان حد يقبل باخوك؟ يعني هو ممكن يقبل بحد حلو بس في الاخر يحصل اي حاجه او يعمل فيا اي حاجه، فده غلبان يعني. على فكره الفلوس دي انا مش عارضها انك تتجوزيه، الفلوس دي انا عارضها عشان تصرفي عليه بيها بعد ما تتجوزيه. طب وليه اصرف عليه يعني؟ ما هو مش معاه. زي ما انا قلت لك، انا اخوك كبير وهو تعبان وانت شايفه حالته. انت بتصرف عليه يعني؟ بالظبط كده، راح شغلانات كتير قوي ومحدش موافق بيه. وانا عايز اقول لك على حاجه، مش كل حاجه الشكل على فكره. انت ممكن تحب واحد شكله كويس ويحصل له حادثه او عاهه، ساعتها هتسيبيه؟ اكيد لا طبعا. وانا ليه اصلا اجيب لاطفالي اب شبه الاراجوز كده؟ مصطفى مشي البنت دي كوخه. مصطفى مشيها. ايه ده؟ مشيها. ايه ده؟ امشي. طب بس يا شهد امشي. زي ما انت شفتي اهو. انت بتفتف عليا انا ليه؟ هي اللي بتضايقك. معلش انا اسف. ماشي. هي دي حالته، فانا الفلوس دي عارضها عشان بس تصرفي عليه، عشان هو بيبقى محتاج علاج كتير. طب بص، خلي الفلوس دي معاك وخلينا نقعد انا وهو مع بعض شويه. ما اقدرش، بعد اذنك خلي الفلوس معاكي لو بتعزيني او بتعز اخويا. ايه في ايه؟ اتفضلي. طب اهو. اسلام اعقل شويه. هو بيعمل كده ليه؟ معلش هو كده فرحان، فانت بس خليكي معاه وخلي الفلوس دي معاكي. ماشي، بس انت رايح فين؟ انا هجيب بس المأذون واجي. لا خليك بقى معانا، نروح كلنا نجيب المأذون علشان انا مش هعرف اقعد معاه لوحدي. يعني انا لسه مش عارفه هو فرحان ولا زعلان ولا ايه، يعني لسه بتعلم. اسلام طيب قوي، والكلمه الصغيره بالظبط بتفرحه، وزي ما انت شفتي اهو، اول ما صاحبتك دي مشيت هو بقى فرحان. صح يا اسلام؟ صح. طيب تعالى نتمشى واعرفك على دواء. يلا. هو ماله؟ ما تخافيش. بقول لك ايه، هو قاعد كده ليه؟ ما يقعد على الكرسي. لا هو بيحب يقعد كده. طيب بص، في كرسي هناك هروح اجيبه له وانا واجي. ماشي ماشي. او خليه يقعد على الكرسي ده يعني. ماشي. بقول لك ايه، انا شايف ان البنت دي مناسبه جدا، واحنا اختبرناها وهي نجحت في الاختبار.